لما كنت بالاستوديو عم جرب أوصف علاقتي وأنا راسم اللحن براسي لأكتب العلاقة المعقدة هي، إنه هي انتهت من كتر ما أنا عطيت. ف هيك ما بعرف شو خطر عبالي صورة الوردة يلي بنسقيها، فمن كتر ما نحن بنسقيها بتقوم بتموت، إذا بتسقي الوردة كتير بيموت. فهي اجت عبالي مثل الصورة وجربت صيغة انه يا وردة ماتت عايدي من كتر السقي، كنت لاعب كذباتك مثل الطفل الشقي، كنت صلي لك كل ليلة كالعبد التقي، وانت يا حوا رميتيني بنار مثل انه معقول. قمة بالتهكم السؤال، انه انت يا حوا رميتيني بنار، انه انا اللي كنت انه شايفك وردة وعم جرب انصفك بكثر العطاء، مش جرب موتك، فليه عم تلوميني؟ انا ما كان بدي اقتلك. فاللي هو بعلاقة ماتوا الطرفين، بس انت مش عارف انه انت قتلت الطرفين بالعلاقة قد ما عطيت فيه.